السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بدي أحكي اليوم عن موضوع الجهاز الكيلس اللي بخليك تشغل سيارتك من دون ما تطلع المفتاح وبشغل عن بعد. هذا الجهاز طبعا هم بيشتريوه من برا من أمازون. أتوقع قيمته $50 تقريبا. الجهاز تركب له نسلة مفتاحك الأصلية، وبيكون معه نسختين للمفتاح. المهم بالنسبة للجهاز تركيبه سهل، ولكن الأغلب برفضوا إنهم يركبوه. تركيبه سهل جدا على السيارة، ولكن برفضوا تركيبه لأنه معقد شوي. أنا راح أأشر لكم على الأسلاك، وضروري إنك تكتب أساميهم. لأنه ممكن هذا الجهاز تركبه أنت لحالك. طبعا إذا بنطلع هاي المين يونت، هاي الوحدة الرئيسية. إذا بتحبوا أسوي لكم زوم، هاي المين يونت. بالنسبة للوحدة هاي تختلف من بلد لآخر حسب أنت من وين استوردتها. هذه بيجي فيها هون 6 خطوط، وهون 6 خطوط. هاي للتحكم وهاي للتشغيل. طبعا هذا المفتاح الرئيسي، وهذا مفتاح بسموه ريست. مش ضروري، هذا ممكن تفصله لأنه بشغل السيارة كمان. راح تجيك هون مفاتيح طبعا، بس يمكن نضطر نبعده عن السيارة. وفي له كمان ورا مستقبلات 2 أنا حطيتهم في السيارة. طيب أول إشي الأسلاك هاي السميكة، أنا طبعا عامل لهم اكستنشن تطويل. بيطلع منها سلك أحمر وأسود. الأسود في بودي السيارة اللي هو بسموه الأرضي أو السالب، والأحمر في الزائد. ضروري تاخد سلك يكون سميك. أنا طبعا هون شابكهم على محول طاقة. تمام. في عندي الأزرق، هذا بسموه أكسسوري ACC، هذا ما قبل تشغيل السيارة. والأصفر هو اللي بيعطي دقة السلف، بالإنجليزي بسموها كرانك. الأصفر هذا يا إخوان، استنوا هيك أضبط لكم الوضع. الأصفر هذا هو اللي بيعطي دقة السلف، والأزرق ما قبل التشغيل، بسموها بالأردن الطقة الأولى. بعدين في عندك كمان سلكين، هدول ممكن ما تستخدمهم لأنه هدول بيعطوا خطين كهرباء زي الأزرق بالضبط. بيشتغلوا، بعدين أثناء التشغيل بفصلوا، بعدين برجعوا بيشتغلوا. راح نجربهم نورجيكم إياهم. بعدين في الجهة هذيك خليها بعيدة عنك، راح أحكي لك عن الألوان. في عندك البرتقالي أهم إشي، هذا سلك البريك، تشبكه مع ضوء دعسة البريك. في عندك الأزرق، هو سلك مضخة الزيت، أو هذا ضروري ياخد كهرباء بعد التشغيل. هذا الأزرق اللي في الجدلة الثانية ضروري ياخد كهرباء ما بعد التشغيل، عشان السيارة تحكي للجهاز إنه أنا اشتغلت. تمام. هذا يا إخوان، هذا كتير غلبني لما فهمت مبدأه. السلك الأزرق اللي موجود
في الجدلة الثانية هذيك، هاي الجدلة سلك أزرق، هذا مكتوب عليه اويل بامب. هذا بروح على مضخة الزيت بحكي للسيارة انه انا اشتغلت. هلا راح اورجيكم كيف ممكن انت تشبكه. بعدين بيجي عندك سلك لونه زهري وردي. هذا السلك بروح على الزامور او على الاضاءة. هذا السلك، خليني الف الشاشة عشان اشوف شو بسوي. هذا يا اخوان زهري. فصار عندك انت ايش المهمين؟ الزهري والازرق هدول، والبرتقالي هدول اهم اشي. الازرق على مضخة الزيت، الزهري على الضواو ممكن ما تشبكه، وبعدين البرتقالي على دعسة البريك. من دون ما يكون في كهرباء ما بتشتغل السيارة. بضل عندك 3 اسلاك اللي هم 1 بني و2 بيض، هدول لفتح الصندوق وفتح الابواب واغلاقها. تمام. طيب فرضنا انه كل شيء انشبك. انا عندي المفتاح. ارجع الكاميرا لورا شوي عشان اورجيكم كيف شغلها راح يكون. اول اشي السيارة انت جاي عليها من برا. خليني بس يا اخوان اهم شي الضواو هدول. هيك فتحنا، هيك سكرنا. فتحنا بيعطي ضوين، سكرنا بيعطي ضوء. اذا فتحنا وما ركبنا بالسيارة شو بصير؟ بتسكر لحالها. كمان مرة فتحنا السيارة بتسكر لحالها. في النص في كبسة فايند مي، بكبسها السيارة بتصير تطلع يا اما زمور يا اما ضواو. هاي معناها فايند مي، وين سيارتي. طبعا يا اخوان من مسافة بعيدة بيشتغل. الكبسة اللي بالنص هايها. تمام. طيب نيجي للتشغيل عن بعد. تشغيل عن بعد بدون بريك، سيارة مسكرة، هايني سكرتها، بكبس كبسة طويلة بالنص، بصير هناك بلينكينج، بعدين بتضوي أزرق، بعدين ضوت الطاقة الأولى. حلوة الطاقة الأولى. بعدين سيلف على أساس سيارتك اشتغلت. لو كانت سيارتك تعبانة دقت السلف الثانية أكتر، الثالثة أطول، الرابعة أطول، والخامسة أطول. طبعا فيش سيارة بتشتغلش من المرة الثالثة مثلا، هذا لو كانت الدنيا شتاء. الضوء الأصفر اللي بتشوفوه دقة السلف. سيارتك ما اشتغلتش الجهاز بطفي، السيارة طفت وسكرت كمان، كل شي تمام خلص فنشت. طيب سيارة صافة ومطفية وفي حدا جواها، حاول هذا الحدا يكبس ولا اشي، ما بيعطيه اشي. تمام. طيب فتحنا السيارة. اسوي لكم تشغيل كمان مرة. سيارة مسكرة، تشغيل. لاحظوا هناك، لاحظوا صارت ازرق. راح تسوي لي 5 محاولات. هاي ضوء الاكسس، دقت سلف اول مرة، ثاني مرة،
اللي هي أطول. ثالث مرة أطول. رابع مرة أطول كمان، يعني عشان السيارة لو كانت تعبانة بدها تشتغل. وآخر مرة أطول بكتير. بعدين خلاص سيارتك بتشتغلش، انزل شوف شو مالها. تطفي الكهرباء وتسكر الابواب، بس تعطيك اشارة لانه الابواب اصلا مسكرين. تمام. جيت انا بدي اركب جوا السيارة، بدي اركب جوا السيارة. فتحتها، انا فتحت السيارة، ما ركبت جواها. ترجع تسكر طبعا يا اخوان. كمان مرة فتحت السيارة، كبست كبسة، بضوي الضوء اللي بشغل المسجل، السيارة مش راح تشتغل. لو كبست كمان مرة راح يضوي. واحد من اللي حكيت لكم كمان ما في داعي تشبكوه هذا، لانه في سيارات بس فيها خطين. انا سيارتي بيجو 207 فيها بس بحط المفتاح طقة اولى اللي هو الازرق اللي هو بشغل لي الداشبورد والمسجل وكل شيء، بعدين طقة السلف. في سيارات فيها اكتر، 1 2 3. تمام. طيب جيت اكبس كمان مرة بدون دعسة بريك، السيارة بتطفي، مش شغالة اساسا. اول كبسة تشغيل مسجل، ثاني كبسة الاسلاك الثانية، ثالث كبسة بتروح الكهرباء. ليش؟ لانك مش داعس بريك. وين البريك بيكون يا اخوان؟ البريك بيكون في السلك اللي لونه برتقالي. وين السلك البرتقالي؟ هيو اللي انت يفترض انك تشبكه وين؟ على دعسة البريك. هيا يا اخوان، هذا السلك البرتقالي اللي جاي من الجدلة هاي. انا اجيت دعست بريك، هيني حطيته مع الضوء الاحمر. السيارة اعطتني اضاءة انه ابو حميد سيارة مسكرة. طلعت فيها، فتحتها، طلعت فيها، دعست، اشتغلت. ليش؟ لاني داعس بريك. تمام. داعس بريك، اطفي، تطفي السيارة. سكرت. طيب لو انا مش داعس بريك وماشي في السيارة وكبست الكبسة، هاي انا فصلت سلك البريك، سيارة مطفية، فتحتها، طلعت فيها، اجيت اشغل، بشتغل مسجل، كمان مرة بشتغل المسجل الثاني، اطفي بتطفي. حكيت لازم ادعس بريك، دعست بريك، كبست، استنى نعيد. السيارة مطفية، فتحت السيارة، طلعت فيها، دعست بريك، كبست الكبسة، في مشكلة صغيرة عندي، خليني شوي ارتب الموضوع. هيك السيارة طافية ومسكرة. فتحنا السيارة، فتحنا السيارة، دعسنا بريك، كبسنا الكبسة، اشتغلت السيارة. رفعنا اجرنا عن البريك، اجا ولد كبس، السيارة ما بتطفي الا لما ادعس بريك. نزلنا من السيارة. على فكرة السيارة اذا ما كبست اغلاق بتسكر لحالها. السيارة مسكرة، فتحناها، طلعنا فيها، دعسنا بريك،
دعسنا بريك، شغل السيارة، اشتغلت. شيل رجلك عن البريك، اطفي، ما بتطفي، حط بريك، اطفي، بتطفي. نرجع كمان مرة، السيارة طفت، سكرت تماما. نرجع كمان مرة يا اخوان لموضوع التشغيل عن بعد. بعرف جننتكم بس هذا تفصيلي. الخط الازرق هذا وين رايح يا جماعة الخيرات؟ رايح على مضخة الزيت او اي كهرباء بتيجي بعد التشغيل. فرضنا بدنا نشغل السيارة مسكرة، بشغلها عن بعد، بكبس بالنص كتير، بيعطيني إشارة هون. بدي شغل الطقة الأولى أعطاني دقة سلف قصيرة، ما اشتغلت السيارة معي. أعطاني دقة سلف طويلة، اشتغلت السيارة معي. بتاخد أوردر من السلك اللي لونه أزرق إنه أنا في كهرباء، يعني أنا اشتغلت. هاي السيارة شغالة هلا تمام. بعد ما السيارة شغالة أعطاني كبسة، أكد لي إنه الكبسات مسكرين، لأنه التشغيل عن بعد بتكون أنت في بيتك، فالسيارة لازم تكون كبساتها مسكرين عشان حضرتك ما تنسرق سيارتك. نزلت أنت جنب سيارتك، حاولت تفتح، هلا هي شغالة، حاولت تفتح، حاولت تسكر، ما في مجال، بس بيعطيك فايند مي اللي هو أنت وينك يا سيارة. أما افتح سكر ما بزبط، السيارة مأمن عليها لأنه أنت في بيتك فوق. تنزل تحت تطفيها، بعدين شو بتعمل؟ بعدين يا صديقي بتفتح، هلا سكرت السيارة مسكرة، بتنزل جنبها، تفتح السيارة، تدعس على البريك، بتشغل سيارتك. في تأخير أنا بس بصير عندي، شغل سيارتك وبتروح على دوامك والله يعطيك العافية. هذا الاختراع اللي أنا في البداية غلبني، لأنه مجموعة أسلاك كبيرة. بدي أطفي السيارة أنا هسا، بس رجلي بعيدة عن البريك. بس لازم هذا يا اخوان، هذا السلك هذا، بدك تطفي السيارة لازم تحط هذا السلك هون، تطفي السيارة. بعدين شو بتعمل؟ حتى لو ما سكرت يا اخوان، شوفوا انا فتحتها، انا فتحت السيارة، بترجع بتسكر. هذا الاختراع تغلبنا شوي انا والشاب الميكانيكي، لانه انا سيارتي بيجو وفيها كمان هذا الاشي اللي جوا المفتاح، هذا امبلايزر بسموه، اللي هو لازم انت تشيله وتحطه جنب المفتاح القديم، وكمان لازم تشيل اللوك. فكل هاي العمايل ان شاء الله راح تنعمل قريبا. بالنسبة للجهاز هذا بنطلب من اونلاين، سعره مش عارف بحدود $50. رائع وبستاهل. شكرا لكم. التصوير تم بكاميرا ليجريا كانون 806 للي بحب يعرف، بس بحب احكي هيك انا. المايك الاصلي تبعها والاضاءة تبعت الشمس. الف شكر والسلام عليكم ورحمة الله.